حاطين تل من التراب كلش عالي، فصار زخم مال الزوار، الزوار كلش كان هواية، انه هواية ناس ظلوا. تفضل. لا اله الا الله، انه هواية ناس ظلت روسها بالتراب حاشوين، وواحد فوق الثاني، شباب منهم شياب، الشياب ما يستحملون، منهم هواية انه طلعناهم ميتين، واكو واحد حتى مخه طالع، شفناه، انا شفته بعينه، انا وصاحبي طلعناه. عالم ما تلحق تطلع نفسها، هواي هواي منها شباب، منهم الشياب، يعني هواية ما يتلحقون عليهم، لا السيارات تتلحق عليهم ولا البشر يلحقون عليهم.